أهلين حلوين. هاليوم أنا راح أسوي فيديو وياكم لأن أنا شوية خبلت هسه كلش صعب لأن إحنا بعدنا بالبيت وهذا صرنا بعد 10 أسبوع، بس إحنا لازم نصير بالبيت لأن لازم إحنا نساعد. هذا كل شيء على كورونا فيروس، وإن شاء الله من إحنا بالبيت يصير أحسن. لازم نسوي سوشيال ديستانسينج كلش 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 مهم. بس إلا أنتوا مثلي وأنتوا بالبيت بس يعني أنتوا تريدون تصيرون حلوة، لازم نسوي فد شيء حتى نصير أحلى. أنا راح أشوفكم شلون راح بس بالدقيقة واحد إحنا راح نسوي رموش كلش طويل، مثل رموش مو صدق lash extensions. ما لازم أدج شوية أشياء، بس لازم أدج ماسكارا تحبين كلش وايد، وأدج سبولي ما أدري شنو هذا بالعربي أو ما أدري شنو هذا، بس هذا شيء مو هذا شيء، هذا ما أدري بالعربي، سبولي بالإنجليزي. وبس لازم أدكم قطن، تعرفين فد شيء يعني راح تستغربين اسمي قطن، مثل قطن يعني شنو هذا يعني oh my god I don't know my Arabic is bad today. يعني هذا فد شيء كلش حلو. That doesn't make sense. I'm just gonna drop it. So أول شيء لازم تستعملون هاي ماسكارا، أي ماسكارا تريدون، بس لازم تخلون وايد على لاشز هالشكل. لاشي مالتي شوية صغير وما عندي وايد، بس ما خالف، هذا رموش مالتي أنا أحبهم. هسه أنا راح أشوفكم في شيء ماجيك كلش يعني يخبل. بس راح أخذ قطن واحد، بس بعدين راح أفتح بالجوة. ليش أنا راح أفتح؟ لأن أنا أريد أشوف قطن ناعم، مو كلش قوي، ناعم. بعدين ما أدري إذا أنتوا شفتوا هذا قبل، أنا سويته وايد. So you can see the difference is pretty major. One of my eyelashes is so long. أنا بس راح أخذ سبولي وبس أسوي هالشكل. بعدين أنا راح أخلي هذا كلش وايد، أخلي على رموش مالتي. تقدرون تشوفون وايد أكو هذا على رموش. هسه شوية صارت وايد ما أريد يروح بالعيوني، سو أنا راح أخلي أكثر ماسكارا. بعدين بعد شوية مو يابس، أنا راح أخلي بعد على عيوني، أخلي بعد قطن. شفتوا شلون طويل صار رموش مالتي؟ أنا ما عندي وايا رموش، أنا بس راح أنظف. واو ممتاز، تقدرون شوفون فرق. إلا أنا كل شوي أخلي ماسكارا على هذا الرموش مالتي راح يصيرون كلش سمين وصغيرون، راح ما يصير حلوين. بس هذا أنا قدرت أخلي بعد ماسكارا، لأن تقدرون تشوفون رموش صار طويل من هاي قطن. تقدرون تشوفون هذا صيروني، هذا كلش طويل، يعني هذا كلش وايد فرق. هذا عيون أنا بس راح أخلي ماسكارا حتى تقدرون تشوفون شنو حيصير من ما أخلي أي قطن. هسه أنا خلت نفس الماسكارا حنانة وحنانة، يمكن 5 ليرات. تقدرون تشوفون هذا مو طويل وكلش سمين ومو كلش طويل، يعني مو حلوين. أنا ما أحب لاشز هالشكل، بس هذا من عند القطن كلش صار طويل وكلش يعني بينون حلوين، بينون كلش يعني عندهم دراما، عندهم كلش حلوين. هذا شنو أنا أريد أشوفكم اليوم شلون تسوون لاش اكستنشنز بالبيت. كلش سهل وكل واحد تقدرون تشوفون. أنا أقول لكم أحسن شيء من أنتوا تخلون قطن، بس امضي عيونك شوية، بعدين تخلين ماسكارا، بعدين خلين قطن، بعدين خلين ماسكارا. هاتوا ماكو فد شيء يروح بالعيونك. إن شاء الله أنتوا تحبون هاي الفيديو، إن شاء الله أنتوا زينين، لا تروحون برا، خذوا وايا كير على نفسكم. إن شاء الله أنتوا كلش صحين ولطيفين، وأشوفكم إن شاء الله كلش سن. مع السلامة، أحبكم كلش وايد. كلش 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 كلش